بونجور ميزامي، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير ونتمنى تكون الامور ديالكم غادي بخير. في هذا الفيديو ان شاء الله تلقاكم بوزيتيف وعندكم انرجي بوزيتيف ان شاء الله. بالنسبه لا بريباراسيون نتمنى تكون غاديه مزيان وان شاء الله بالتوفيق للجميع وبالنجاح لكل واحد فيكم. ميرسي بوكو على الدعم اللي كتقدموا ليا في شاك فيديو كنحط. بالنسبه للناس اللي جداد وكيتفرجوا فينا كنقول لكم مرحبا بكم وميرسي بوكو. ما تنساوش نتوما تدعموني بالاشتراك ديالكم على القناه وبلي لايك ديالكم ولي كومونتير، حيت كيهموني فريمون. هما اللي كيعطيو لو كوراج، هما اللي كيعطيو الدعم لاي واحد بادي في القناه ديالو، باش كومسا هكا كيعرف لو كونتوني ديالو بلا راه عاجب الناس دونك كيكمل. Alors, aujourd'hui, la vidéo va être pour la typologie du texte narratif comme l'habitude. هذا le module تقريبا le module 4. Alors, غنذكر بلا فيديو اللي قبل بالنسبه للناس اللي ما شافوش لا فيديو اللي قبل ديال لا تيبولوجي ديال التكست ناراتيف، كنقترح انكم باش ترجعوا تشوفوا باش هكا نمشيو خطوه بخطوه. الفيديو اللي قبل كنت ذكرت فيه على مثلا اناليز دو تكست، بحالاش منين يلا كنشد حدايا كيف ما بغات تكون ريسي كونت اي استوار قدامي، اش كندير ليها؟ كنشوف لو كادر سباسيال و لو كادر تمبوريل. الو كنجبد هاد ليستوار فين كاينه، امتى وقعات، شكون اللي كاين فيها، الوغ لو ليو ديالها فين وقعات بالنسبه للتمبوريل، بالنسبه لي ليو ديالها اللي كاينين وسطها لي بيرسوناج. كنجبد لو شيما ناراتيف اللي كنت قلت لكم اللي كتكون من 5 ايتاب. الوغ كنجبد هاد لي زيليمون كاملين كيكونوا فريمون ملي كتبداو القرايه ديال ان تكست وكتفهموه فريمون كيكون فاسيل انكم تجبدوا هاد لي زيليمون كاملين دونك كيكونوا ساهلين انكم تجبدوا هادشي كامل. اول خطوه قلت لكم كتجبدوا هو لو شيما ناراتيف، كتفهموا ليستوار علاش دايره وكتجبدوا هذاك الكادر سباسيال والكادر تمبوريل ولي بيرسوناج بيان سور. دونك هذه هي بروميير با. دوزيام با، كيف ما عرفنا لا ناراسيون كنعرفوا واحد الحاجه سميتها بيرسبكتيف ناراتيف، هي لا فيزيون، هي لو بوين دو فيو، هي لا فوكاليزاسيون اللي قرينا في البكالوريا. كتعرف بلا فوكاليزاسيون. دونك لا فوكاليزاسيون هي بحال كنقول الا بغيت نترجمها بحال فين كاين لو ناراتور. Alors la vision de la narrateur كيكونوا 3 ديال لي تيب هما اللي غنشوف معكم دابا. alors on commence la vidéo باش هكا تفهموا اكثر. La perspective est un élément très important pour l'analyse des récits car le lecteur perçoit l'histoire selon une vision qui détermine la nature et la quantité des informations. alors la perspective هي واحد العنصر اللي مهم باش اننا ضروري حنا خاصنا ضروري نبغيو نديرو لاناليز، خاصنا نذكروا لا فوكاليزاسيون. اش من فوكاليزاسيون كاينه في هاد ليستوار؟ لو ليكتور بيرسوا ليستوار سولون اون فيزيون، يعني القارئ كيقول هاد ليستوار هذا اش من رؤيه، كيفاش هذاك اللي كيعاود، واش كاين لداخل واش كاين على برا واش كاين لداخل، المهم واش كاين لداخل وكيعرف اكثر ولا كيعرف قل، هذاك الشيء اللي غنشوفو دابا. on peut savoir plus ou moins sur l'univers et les êtres. واش نقدروا نعرفوا قل ولا اكثر من هذوك لي زيتر ولا لي بيرسوناج كيكونوا dans l'histoire et on peut rester à l'extérieur de l'histoire ou à l'intérieur. alors on peut rester à l'extérieur de l'histoire ou à l'intérieur parmi les personnages. نقدروا نكونوا في الخارج ولا في الداخل ديال كل histoire. alors on peut distinguer entre 3 types de perspectives، يعني نقدروا نميزوا ما بين 3 ديال لي تيب. كاينه عندنا la vision omniscient qui sait plus que les personnages et elle est souvent dans le roman classique, alors où le narrateur sait plus des choses comme les sentiments, les pensées, etc. alors فهاد لا فيزيون هادي كيكون عارف لو ناراتور اكثر من لي بيرسوناج، وكنلقاو هاد النوع هذا ديال لا فيزيون كنلقاو في لو رومون كلاسيك. وهاد لو ناراتور كيكون كيعرف لينا، يعني ملي كنجيو نقراو ليستوار ديالنا كيكون كيعاود لينا على الاحساس ديال هذا وهذا باش كيحس وهذا كيفاش كيشوف الحاجه وهذا كيفاش. دونك ملي كيبقى يدير بحال ما هكا كنعرفوا بلي كيعرف اكثر من لي بيرسوناج. دونك هنا عندنا لا فيزيون
omniscient. بالنسبة la vision interne qui passe par un personnage, ça veut dire être à l'intérieur de l'histoire mais savoir ce que les personnages savent non plus. يعني هاد la vision interne يقدر الناراتور يكون parmi les personnages كيعرف داكشي اللي كيعرفوه هما، دونك كيبقى يعاود لينا داكشي اللي كيعرفوه هما لي بيرسوناج. يعني ما كنلقاوش مثلا زاد لينا شي حاجه جديده ما كنعرفوهاش ولا لي بيرسوناج ما كنعرفوهاش، دونك كيعرف داكشي اللي كيعرفو لي بيرسوناج نون بلو نون موان. alors آخر type هو la vision externe dans laquelle le lecteur a l'impression du récit objectif d'un univers filtré par aucune vision. هنايا ما كتكون عندنا حتى شي رؤيه، يعني بحال كتكون عندنا الرؤيه غير واضحه بويسك حيت لو ناراتور ما كيكونش عارف داكشي لا اللي كيعرفوا لي بيرسوناج لا اكثر من لي بيرسوناج، جوست كيكون بحال ان témoin. les pensées les sentiments lui sont inconnus كيكونوا عنده des inconnus يعني ما معروفينش. alors ici elle sait moins que les personnages juste comme un témoin، يعني كيكون بحال شي كنقولوا بحال شي مراقب وصافي، بحال شي شاهد وصافي، ما كيكونش عارف لا اكثر من لي بيرسوناج لا بحال لي بيرسوناج. alors هادو pour la perspective narrative. دونك نتمنى نكون فتكم واخا شويه، ودابا غادي ندوزو لو طون دو لا ناراسيون. بغيت نقول لكم شي حاجه زعما واحد النقطه اللي تقدر تفيدكم. alors le principe à savoir la différence entre la question، donc عندنا دو كيستيون، كاينه لا كيستيون اللي كنطرحو كيفاش لو دير، كيفاش كنقولوا زعما كيفاش كنسردو et signifie la narration et comment le percevoir et ici signifie la perspective. يعني إلا دوينا على كيفاش كيتكتب كندويو على لا ناراسيون، وإلا دوينا على كيفاش شنو هي الرؤية ولا كندويو هنايا على لا فوكاليزاسيون. alors le temps de la narration، le narrateur est toujours dans une position temporelle par rapport à l'histoire qu'il raconte. alors ديما لو ناراتور كيكون في واحد لا بوزيسيون اللي هي تاريخيه كان بارابور ليستوار، يعني بالنسبه للقصه اللي كيسرد. الوغ عندنا 4 تيب دو ناراسيون. كاين عندنا لا ناراسيون ultérieure. كيفاش ultérieure؟ il s'agit la position la plus fréquente où le narrateur raconte ce qui est passé dans un passé plus ou moins éloigné. donc في هاد لا ناراسيون كيعاود لنا السريد لو ناراتور على شي حاجه كانت في لو باسي، يا اما قريب ويا اما بعيد، المهم كانت في الباسي. la narration antérieure، ici le narrateur raconte ce qui va arriver dans un futur. يعني منين كيدوي لنا مثلا نكونوا كنقراو ولا نكونوا خدامين كنديروا لاناليز فشي اون فابل ولا في ان ريسي ولا وبالينا بلا لو ناراتور كيقول لنا شي حاجه ما كاينه دابا وما كايناش ما كانتش قبل، دونك كيقولها على وديت لو فيوتور. حنا كنسميو بلا هاد لا ناراسيون كنشدو ديك ليكسبرسيون اللي فين لقينا داكشي وكنقولوا بلا هاد ليكسبرسيون هادي في l'analyse ديالنا بلا يعني لو ناراتور utilise la narration antérieure، يعني هضر لينا qui va arriver dans un raconte ce qui va arriver dans un futur. ces narrations prennent souvent la forme des rêves ou des prophéties. alors la narration simultanée هي لا ناراسيون اللي كيكون كيهضر عليها ديك الساعه، شي حاجه كتوقع ديك الساعه، دي زيفينمون اللي كيكونوا ديك الساعه، يعني ما كانوش قبل وما جايينش من بعد، كيكون كيدوي على لو مومون فين كيحكي. كتكون لا كاتريام ناراسيون هي انتركالي. هاد انتركالي بحال اللي كتجمع لينا ما بين ultérieur وما بين simultané. باغ اكزومبل بحال ultérieur كيفاش، يعني شي حاجه كتكون قبل وما بين شي حاجه كتكون دابا. بحالاش مثلا كيجبد لينا لو ناراتور شي حاجه كانت قبل وكيقول لنا عليها لي سونتيمون ديالو داكشي ولا لي زامبرسيون ديالو اللي كيحس بهم دابا في هاد لو مومون هذا على داكشي اللي داز قبل. donc كيف ما كتشوفوا la narration ultérieure est simultanée. par exemple un narrateur raconte après coup مثلا qu'il a vécu ce qu'il a vécu dans la journée، يعني la journée شي حاجه هي passée فاتت ديك la journée et en même temps insère ses impressions du moment، يعني كيعطينا التعابير ديالو بالنسبه للراي ديالو او لي سنتيمون ديالو على داكشي اللي وقع او باسي
في لو مومون اللي هو فين كيحكي. دونك لا فيديو ديال aujourd'hui كان pour les deux cours كاين ديال لا بيرسبكتيف اللي هي لا فوكاليزاسيون لو بوين دو فيو اسموها كيف ما بغيتو، وكانت pour le temps de la narration يعني le type de narration كاين 4 types. la narration ultérieure شي حاجه كتكون au passé، antérieure شي حاجه اللي كاينه au futur، وكاينه لا ناراسيون سيمولتاني اللي كتكون شي حاجه في داك الوقيته فين كيكون كيسرد، ولا ناراسيون انتركالي اللي كتجي ما بين ultérieur وما بين سيمولتاني. نتمنى يكون هذا الفيديو تار الاعجاب ديالكم، ونتمنى نكون فتكم واخا غير بشويه، وشكرا بزاف على الدعم ديالكم، وبيان سور لي كومونتير عطونا الراي ديالكم، النصائح ديالكم والاقتراحات ديالكم زعما على الراس والعين، ما عندي حتى شي مشكل بيان سور. وقبل ما نسالي لا فيديو كنقول لكم شوفوا تحت من لا فيديو غادي نحط لكم لي فيديو اللي كانوا قبل، باش كومسا هكا اي واحد بغى لي فيديو اللي كانوا قبل بلا ما يقلب عليهم يلقاهم غير لتحت ديال بلاد لا فيديو. وقبل ما نسالي لا فيديو كوم لابيتود غادي تكونوا كاملين كتقولوها دابا كوم لابيتود، كنقول لكم ما تنساوش باش تدعموني ضغطوا على زر الاشتراك والجرس باش اي حاجه حطيتها توصلكم في الوقت، وتضغطوا على زر اللايك، وبيان سور ما تنساوش لي كومونتير.